Alors, on va terminer D2F, domaine de définition. شفنا ديال الغاسين دابا نشوفوا ديال المقام فونكسيون راسيونال اللي فيها المقام. اذا الا خدينا مثلا واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايكال 2 سيغ اكس مزيان. الو نحسبوا ليماج، بدا طلب منا مثلا ليماج دو 3، نعوض اكس ب 3، اذا غتولي هنا جوج على 3 هي جوج على 3. الوغ الا بغيت ليماج مثلا ديال ان، جوج على واحد غتعوض اكس بواحد ليماج دو ان، باش نعوض اكس بواحد جوج على واحد هي جوج. الوغ الا بغيت ليماج ديال صفر تساوي ليماج ديال صفر، غنمشي نعوض اكس بصفر، اذا غتولي هي جوج على صفر، ولكن جوج على صفر ما كايناش. اذا هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون اللي عندنا 2 سيغ اكس عندها جميع كاع الارقام. نقدر نحسب لهم الصوره ديال ناقص 5 مثلا، اف ديال ناقص 5 هي جوج على ناقص 5 اللي هي ناقص جوج على 5. ولكن الا رجعت ليماج ديال صفر ما كايناش. ما كاينش صفر في المقام، لا يمكن. كما قلنا قبل، ما كاينش الجذر تحت منه عدد سالب، دابا ما كاينش الجذر في صفر في المقام. اذا هاد لا فونكسيون هادي جميع الاعداد كتحسب لهم الصوره. يعني منين جميع الاعداد؟ بادين منين جميع الاعداد؟ من ناقص ما لا نهايه حتى لزائد ما لا نهايه، الا رقم. شكون هو؟ الا صفر. صفر ما عندوش الصوره. اذا الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون دي دو اف ايغال هي موان انفيني جيسكا زيرو. زيرو ما عندوش اوفير انيون اتحاد المجال الثاني من زيرو حتى بليس لانفي. كلشي عنده ليماج الا صفر. جميع الاعداد عندها صوره، عندها ايماج من غير داك الصفر. اذا حنا غناخدوها بصفه عامه. كل فونكسيون اف دو اكس ايغالا مثلا اي دو اكس سيغ في دو اكس، فرا الكونديسيون الوحيد هو خاص هاد المقام هذا خاصو يخالف ليا صفر. اذا دي دو اف ايغال اكس ابارتيان ار تلكو شرط هو هاد المقام خاصو يخالف صفر، سيتادير في دو اكس ديفيرونت زيرو. الوغ نمشيو نديرو امثله. الوغ المثال الاول ديتيرميني دي دو اف ديال هاد لا فونكسيون هادي اف دو اكس. يلا ديتيرميني دي دو اف، ديتيرميني دي دو اف ديال هاد لا فونكسيون اف دو اكس ايغالا 2 اكس 2 اكس موان زا سير اكس موان 3. شنو فيها؟ فيها المقام. اذا حنا قلنا من يكون المقام خاص غير المقام يساويش ليا زيرو. اذا دي دو اف دي دومين دو ديفينيسيون ايغال اكس ابارتي ار جميع الاعداد الحقيقيه، بحيث شنو قلنا؟ خاص المقام ميساويش ليا زيرو، سيتادير ان اكس موان 3 ديفيرونس دو زيرو. ونكمل هاد ليكواسيون اكس ابارتي ار تل كو. اذا نحل المعادله بسيطه جدا، غتولي اكس ديفيرونت ا موان 3 دوفيان 3. اذا اكس تخالف 3 جميع الاعداد الا 3، يعني جميع الاعداد هما موال انفيني حتى البليس لانفيني الا 3. ملي كنقول الا 3 يعني انيا موال انفيني 3 اوفير، ما كايناش اوفير انيا 3 بليس لانفيني. سهله 3 بليس لانفيني. الوغ ناخذ مثال اخر اف دو اكس ايغالا مثلا موان اكس سير مثلا 2 اكس موان 2 اكس موان 4. نفس الطريقه. اذا دي دو اف ايغال x appartient à R tel que moins 2x moins 4 différente 0. أنا من يبان لي المقام ديما كناخد المقام يخالف صفر وكنكمل حل المعادلة. moins 2x différente غنحيد moins 4 غتولي دوفيان 4، دونك نقسم على ناقص جوج غتولي x تخالف 4 على ناقص جوج، سيتادير هي ناقص جوج. اذا دي دو اف هاد الحاله تخالف ناقص جوج. تخالف فيما تبان ليا تخالف، خصني نكتب انيون يعني موال انفيني حتى لذاك العدد اللي لقيت موان 2
اونيون اتحاد موان دو حتى بليس لانفين. يلا دو ميم بنفس الطريقة تحاولوا تخدموا هاد الأمثلة هادي. ديتيرميني دي دو اف دون شاكا. اف دو اكس ناخدو اكزامبل تخدموها من روسكم. ديتيرميني دي دو اف. اف دو اكس ايكالا 3 sur moins x plus 1. f de x égale 2x moins 4 sur 3 plus 2x. f de x égale نقدر نسميوها جي دو اكس مكاينش مشكل 2x كاري موان 1 بليس اكس سيغ مثلا نديرو هي 3x موان 5 موان 6. هادو كلهم تحدد ليهم دي دو اف. السؤال هو ديتيرميني دي دو اف بنفس الطريقة بنفس التقنية. هو المقام يخالف صفر. نقدروا نزيدو هادي تاهي مهمة 4x سيغ 2 موان اكس فاكتور ديال 1 بليس اكس. اذا هنا المقام يخالف صفر. احدهما خاصهم بجوج يخالفوا صفر. هذه كتخالف صفر وهذه كتخالف صفر. اذا نشوفوا دابا كيفاش نحدد دي دو اف الا كان فيها مثلا او كاري كانت اس 2 كيفاش نحدوها بسرعه.